تحصلون على مجموعة من القصاصات، نصف دائرة، المدخنة، 3 دوائر، طوق نجاة، والمستطيلات. صمغ للتثبيت. نمسك المستطيل ونضع الصمغ في الأعلى لنثبت المستطيل الأزرق. نقلب المستطيل نثبت عليه الدوائر الثلاثة، 1 2 3. نثبت المداخن في الأعلى، نقلب المستطيل ونضع الصمغ في الخلف. نثبت الجزء الأعلى مع الجزء الأسفل من السفينة بهذه الطريقة. في الأخير أضع طوق النجاة. أثبتها بهذه الطريقة وأقوم بتحريكها. جميلة جدا. النهاية.